دلهم برباده ها يوتيوبي بنشوم برباده أكم شيء كوان تكون يا كشريعة السيف كين في يعني هو وان حرام عشرة واتك عند النوان وهم هي تراونا دلقي يوتيوب بنشوم برباده إنت كون يا كم تعمي كشريعة مال دلو دم مال دلو دم مال دلو دم ده يوتيوب يوتيوب كان رأسي أقوم أو من قبل وكان في نيات أقوم نيات أني كذا كان كان وجهتهم بربادة شيء كبير أورماتي في مو مورين اسمه راون تي ما فينا مقالهم بربادة بيجي كده سون قال مو ما كان كيا أمن تي براتي وان تي في أكم بربادة تسيب تيجي مو وجهت سنوندو دوبا عمري يوم ته دوبا أنا يوتيوب بدأ لقين سنجارة عمري أنت يوم ته يوتيوب بدأ لقين سنجارة أنا مبيعه يعني شيخ يعني أقوماته هيروميتو مجار سخي غرتي غرسيسي أقوما تريز برا وان غرتي يوتيوب غبا غرتي أقوما غرسيفتو يادا بريدا جار سيرومي أقوماته جار سغرسيسي دمتيان غسم هيرومي برا انغا في وني غرد آخرا غرتي دلغدو تريز برا يوتيوب فيدنا ولين غبو شيخ هيروم برباد هو أكمي هيروم أكمي تنبرباد هيروم في إنك بانيو ها dirqama miti janima heeruma yoo gartee fedhinnaan qabaanne dirqama miti umriin tiyya kutte maa jette duubare umriin ta'e isa dheeytire egaa heerumaas hin feene umriin ta'e hin deemne hanga si hafe zikrii godhadhu rabbi karadhu itti dhiisi firraa magaalaa yuutuub itti dhiisi. يعني يوتيوب كان وجدتهم قاري متجسوا مو كامي قاري متجسوا بيا قالون بربادي خوني مصيبة يوتيوب امتحان مالين قبو خوني فتنا مالين قبو تيك توك يوتيوب جيني بلاغلا ونكون غرتي امتحان مالين قبو ها اچمرتو ولا ناس باتي وام فيتي اسو ديستي غرسيفته شورو غدو غرسيفته دراما غوته مال غوته بلاغلا اسر غرتي ونيتو سيغله وري خانو فتنا نوخا غرتي امتحان غرتي مع السلامه شيخ براغا بدوفت النبي رتنجيرتو نبرنجيركم حرام kamu bisa kamu cuma يعني يرسل دلنا خنا جوان هم تون جربوا لكن جربوا وان خيري ولا جماعة وان قط شيخ أنوار کو فاهم دي ورا برا غافر ترى جرتو نبرة جرتو على إنكا بلوتنا أيه غلطو ماتي كا سيمة بران برتين تك غرتي غماتيا بدينا غلو كرايسا درامان غرتي أسقو باوفا ماريا دادا أوفا سيغله أبداً دبرتين سوشيال ميديا خنا غو باون نسين غو تكنجرت دبرتين سوشيال ميديا خنا غو باون نسين غو تنجرت جالتني جيبه أبام فره جالتي أبام فره جيبه هذا مصيبة وان براد لغت أكس وان براد لغت جدو أكس ربي سياتو جارهم إن شاء الله